اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان للمتقين مفازا حدائق واعنابا وكواعب اترابا وكاسا دهاقا لا يسمعون فيها لوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والارض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكه صفا لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ الي ربي مابا انا انذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين وسلامه على الحاضرين الى يوم الدين ربنا تقبل منا واشف مرضانا وارحم موتانا بحق سر سوره الفاتحه sonu bayrama çıkan koskoca bir ayı da geride bırakmıştık. 84 senesinin Ramazan ayına dair hatırladığım tüm güzel hatıralar bu güzel insanlarla bu mahallede yaşanmıştı. O bayram Muzaffer Baba'nın ayağını bahane edip tatile gitmedik. İyi ki de öyle olmuş. Çünkü 30 yıl sonra bayramların bize sadece tatili ifade edeceğini o yıllarda daha bilmiyorduk. Keşke hiç öğrenmeseydik.